سلام عندما عرف السلام رق قلبي واستقام، طار في سرب الحمام إلى المقام. سلام في الملمات العتام، فاز من يرمي السهام، أيقظت ليل الظلام بلا كلام. سلام. يا أبو سهل، اختلفنا أنا وصالح، وأنا قاعد أقول له ترى الشهرة يعني خطيرة جدا ولها عواقب كثير. أنا برضو بقول دحين هو مكان يعني إيش الواحد يلاقي فيه فرصة في مساحة. يعني معلومة قريتها إنه تقريبا في الدقيقة الواحدة على الفيس قرابة 1,000,000 في الدقيقة الواحدة، يعني مستخدم متواجد الآن. تقريبا على تويتر قرابة 500,000، على اليوتيوب 4,000,000. هذا في الدقيقة، فكيف في اليوم، كيف في الأسبوع، كيف في الشهر. والآن أحس أن الفرص صارت سهلة الواحد في الشهرة، بس يدور عن محتوى. لازم الشباب نعرف شيء مهم، إن الشهرة هذه سلاح ذو حدين، فيها جانب خير وفيها جانب شر. وإما تكون للواحد سبب في رضا الله سبحانه وتعالى، أو والله يمكن تكون سبب في سخط الله. ممكن تكون سبب للواحد إنه يكسب ملايين الحسنات من وراها، والعكس ممكن تكون سبب في إن الواحد يكسب ملايين السيئات من وراها. ممكن تكون سبب دخوله للجنة، ممكن تكون سبب لدخوله للنار والعياذ بالله. فاللي تجيها الشهرة وهو على خير وعنده فائدة وعنده محتوى وعنده شيء يقدمه للناس ويكون قدوة حسنة للناس، فهذا بإذن الله عز وجل تكون الشهرة له خير ويكسب من وراها بإذن الله الحسنات وخير الدنيا والآخرة. لكن اللي طارد الشهرة وعنده هوس على الشهرة ويبغاها ليل نهار، وهو لا عنده لا محتوى ولا فائدة ولا شيء، ويبغى الشهرة بأي وسيلة، هذا اللي هو إيش على خطر عظيم، وهذا اللي حذر منه العلماء. ولازم نعرف يا شباب ونتيقن يقين عظيم أن الذي يرفع ويخفض هو الله سبحانه وتعالى، والذي يقدم ويؤخر هو الله جل وعلا. الله سبحانه وتعالى يرفع من يشاء ويخفض من يشاء ويقدم من يشاء ويؤخر من يشاء سبحانه وتعالى. يرفع الله جل وعلا أولياءه إن هم أطاعوه وكانوا على طاعته جل في علاه، ويخفض الله عز وجل أعداءه إن هم ابتعدوا عن طريق الحق. الله سبحانه وتعالى يقول: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سبحان الله. أبو واصل، أنت تتلو الآية ذكرت حديث يا شباب مخيف عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموضوع، موضوع الشهرة. حديث مو عن واحد ينام ويصحى ويفكر كيف يصير مشهور، لا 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 لا، ولا واحد يعني شغلته والشاغل انه بيصير مشهور، لا، واحد بس لبس ثوب، هذا الثوب ثوب شهرة، بس لبس ثوب عشان يصير مشهور. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لبس ثوب شهرة ألبسه الله جل وعلا يوم القيامة ثوب مذلة. المسألة خطيرة وخطيرة جدا. في المقابل النبي صلى الله عليه وسلم يقول في موضوع ثوب بس: من ترك لباسا تواضعا لله، ثوب يقدر يلبسه وعنده فلوس يقدر يشتري، لكنه تركه تواضعا لله، مو انه ما يتجمل، لا يتجمل، لكن ترك هذا الثوب تواضعا لله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي حلل الإيمان شاء فيلبس.
يا ربي من فضلك. ولذلك أقول يا شباب الله. ويا حبايبي يا أخواني، مسألة أن إنسان يعمل أعمال أو يصير مشروعه في الحياة ذي أنه يشار إليه بالبنان أو أنه يقال عنه أنه مشهور، إذا كان في أفضل الأعمال الصالحة التي يتقرب بها إلى الله من فعلها ليشتهر، قال النبي صلى الله عليه وسلم أنهم أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. 3: واحد حفظ القرآن بس عشان يقولون والله فلان حافظ، هذا أول من يعذب يوم القيامة. واحد عنده أموال أنفقها وصدق بها وأعطاها الفقراء والمساكين عشان يقولون فلان كريم اشتهر بالكرم، هذا أول من يعذب وتسعر به النار يوم القيامة. واحد بذل نفسه ودمه وجسده وقاتل حتى قتل بس هو يبغى يصير إنه مشهور بالشجاعة، قال النبي صلى الله عليه وسلم فيوقف بين يدي الله ويقول الله جل وعلا له يوم القيامة فيما قتلت؟ قال قتلت فيك، قال كذبت، قاتلت ليقال شجاع وقد قيل اذهبوا به إلى النار. فالمسألة بالفعل خطيرة ويبغى الواحد أنه ينتبه لها. أن الله جل وعلا يسوق لك الشهرة وأنت قاعد تقدم خير، هذا عاد اختبار من الله والله يعينك، لكن أنك تسعى وتحرص وتطلب ويصير مشروعك أنك تبغى أنه يشار إليك بالبناء، أنت ترك في طريق هو طريق فتنة. وأبو معاذ ذكرت الآن خطر الشهرة، يا أخي انظر الآن المشاهدات في اليوتيوب وفي وسائل التواصل الآن زي ما قال صالح أرقام الرجال اللي ذكرها ملايين المشاهدات. شيء عجيب يا أخي أتخيل الآن أقول هذا الآن اللي له مقطع مثلا الآن مقطع محرم مثلا إثم مثلا خارج اللي مع بنت أو مثلا أغنية أو شيء محرم، الآن تلقى ملايين المشاهدات. طيب هذول الناس اللي شاهدوه كلهم في ميزان سيئاته، يا أخي إيش بيسوي يوم القيامة؟ يعني إحنا الواحد يدوب ذنوبه يدوب معاصيه، طب أنت الآن هذه المشاهدات الآن كلهم شهود عليك. النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن الناس إما شهود لك أو عليك. طب هذا اللي الآن له مقطع مشاهدات بالملايين ومقطع معصية ومقطع محرم، إيش بيقول لله يوم القيامة؟ وهذول الناس كلهم شاهدين عليه. بل يا أبو سهل الشيء اللي يخوف إن مقاطع دي في وسائل التواصل خلاص باقي، يعني يموت حتى يوم يموت وهي باقي إيش؟ الله يجيرنا وياكم يا شباب ويجيرنا وياكم يا حبايبي ويا أخواني، أنهار من السيئات تصب عليه في قبره ما توقف إلا أن يشاء الله. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة النحل ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. صراحة في كلمة مؤثرة شباب يعني أثرت فيها كثير، ألا هو أن الإنسان إذا فعل الخطيئة فعليه أن يتجنب من الثقل الزائد. طبعا كيف يعني هذا الكلام؟ ترى كل إنسان يفعل خطيئة يوم القيامة سوف يحمل ثقلها، ولكن قلنا نتجنب الثقل الزائد. كيف يكون الثقل الزائد؟ أن يكون الإنسان رسولا لها يجاهر بها ويدعو إليها وينشرها بين الناس، وحتى يفعلها الناس ثم يأتي يوم القيامة كما قال الله جل وعلا ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. الشهرة شباب لو لم يكن فيها إلا أنها يعني طريق كبير جدا للتباهي والمفاخرة والإعجاب بالنفس، وهذه الأمور يعني من أبغض الأمور إلى الله سبحانه وتعالى. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. يا الله، مثقال ذرة فقط من كبر. طبعا إيش هو الكبر؟ الكبر حاجتين: بطر الحق، يعني يجيها الحق ويرده
ليش يرده؟ هو أصلا صار مشهور وصار نجم، أنا أعرف أصلا، ما أحتاج أنت تعلمني. فالشهرة طريق إلى عند بعض النفوس الضعيفة إلى رد الحق، وهذا من شؤم الشهرة عند كثير إلا من رحم الله. الأمر الآخر اللي هو أشد وأظهر ونشوفه اليوم إلا من رحم الله، بطر الحق وماذا؟ غمط الناس، احتقارهم، ازدراءهم، ترفع على الناس، وهذا تراه ظاهر اليوم إلا من رحم الله. تلقى هناك جانب من التفاخر، تفاخر في كل شيء، يتباهى بكل شيء. والأخطر من هذا إن الله جل وعلا صرح في القرآن عن الآخرة، عن الدار التي يرجوها كل مؤمن، عن الحياة الحقيقية التي نحن هنا بس كم يوم كذا ونروح لتلك الدار. قال الله جل وعلا: تلك الدار الآخرة. لمن هذه الدار الآخرة يا أبو باسل؟ تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. لاحظ معي، الآخرة لمن؟ للي ينجو من ثنتين: لا يريد علو في الأرض، لا يريد أن يستعلي على الناس ويترفع على الناس. من أراد أن يستعلي على الناس ويترفع على الناس، هذا الله جل وعلا ما أعد له الآخرة. الأمر الآخر: ولا يريدون فسادا. ما يريد الفساد، هو أي معصية من المعاصي، أي ذنب من الذنوب هو فساد. واليوم من يسير في طريق الشهرة بالذات ممن هو يطلبها ويسعى إليها، مو زي ما قلنا من البداية ونعيد ونكرر، في ناس الله يوفقهم لهذه الشهرة وهي خير، لما يكون بالفعل قاعد ينشر الخير، لما هي تأتيه مو هو اللي يروح ويطلبها ويسعى إليها وتكون هي هدف من أكبر أهدافه، وتلقاها الليل والنهار شغال من أجلها. بس شيخنا يعني في ما شاء الله تبارك الله مشاهير يعني يعتبروا قدوات من ناحية محتوى كويس، عندهم مشاهير يقدموا يعني رسالة في خير وأهداف مرة كويسة ومشاهير على ذلك. والله شوف، هذا يا شيخ صالح الآن القدوات الحسنة هذه اللي احنا ودنا والله العظيم انها تكون منتشرة بين الناس والناس يقتدون بهم في الخير. طوبى لمن كان مفتاحا للخير، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن كان مفتاح للخير مغلاق للشر. والإنسان يكون قدوة للناس يقتدون به يكسب ملايين الحسنات. يعني الآن أنت لو كنت دليت الناس على الخير، كل من يعمل الخير ذا بعدك في ميزان حسناتك. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من دل على هدى كان له من الأجور مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. هنيئا للمشهور اللي يكون قدوة للناس في الخير، يسوي حسنة الناس كلهم يسوون زيها، كل اللي سووها في ميزان حسناته، هو اللي دل الناس عليه، يحثهم على الصدقة، يحثهم على وقف، يحثهم على مثلا بير أو مسجد أو غيره من الأعمال الصالحة، كل من يسويها في ميزان حسناته. لكن المشكلة القدوة السيئة، المشهور يكون قدوة سيئة للناس، اشتهر بمعصية، اشتهر بذنب، بمجاهرة، فأصبح قدوة سيئة للشباب وللأطفال وللناس. وهذه والله العظيم من المصائب. ويل، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لمن كان مفتاحا للشر مغلاقا للخير. أو يبغى يصير شهرة بمجرد الشهرة. يعني من الطرائف يذكرون أنه لما ألف البغدادي رحمه الله تاريخ بغداد، تاريخ بغداد ذا من أكبر الكتب التي ألفت في التاريخ، وطارت به الركبان والناس كلهم يتكلمون عن هذا الكتاب. قال رجل: هل ذكرني الخطيب البغدادي في تاريخي في الثقات ولا في الضعفاء؟ قالوا له: والله ما ذكرك لا في الثقات ولا في الضعفاء. قال: ليت الخطيب ذكرني في تاريخي ولو في الكذابين. المهم إن إيش؟ إن يصير في هذا الكتاب المشهور زي ذاك اللي بال في بئر زمزم. قالوا له: ليش بئر زمزم؟ قال: حتى أكون مشهور بينه. وبالفعل اشتهر، لكن اشتهر إيش؟ الباطل، إنه بال في بئر زمزم. والعياذ بالله. حبايبي، ترى الواحد مو عيب إنه يكون مغمور، ومو لازم ترى يكون مشهور. والله سبحانه وتعالى يعني سنة إنه في اختلاف بين الناس في قدراتهم، في مكانتهم. الله جل في علاه يقول في سورة الزخرف:
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. الشهرة الحقيقية يا إخواني تدرون فين؟ الشهرة الحقيقية إنك تكون مشهور عند الله. هذه والله الشهرة الحقيقية، أن يدوي اسمك في السماء. في الحديث إذا أحب الله عبدا نادى جبريل فقال يا جبريل إني أحب فلان فأحبه، فيحبه جبريل فينادي جبريل في أهل السماء يا أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء فتوضع له المحبة والقبول عند أهل الأرض. الله أكبر. هذه والله الشهرة الحقيقية. الشهرة الحقيقية أن يذكرك الله في الملأ الأعلى. قال الله عز وجل فاذكروني أذكركم ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. تذكر الله في الأرض تدخل في مشاهير السماء. يذكرك الله في الملأ الأعلى عند الملائكة، عند جبريل وميكائيل وإسرافيل والملائكة. من أسماء الله سبحانه وتعالى المقدم والمؤخر. فاطلب الله سبحانه وتعالى دائما أن يقدمك في الخير وأن تكون سباق في الخير ومن السابقين إلى جنة عرضها السماوات والأرض. ومن تقدم إلى الله قدمه الله. الله. والسابقون السابقون، من يسابق هنا سيجعل الله جل وعلا يسبق إلى المنازل العالية. والعبد له صيتان، صيت في الأرض وصيت في السماء. والموفق السعيد اللبيب الذكي الذي يحرص على صيت السماء. ومن ذكر الله جل وعلا الآن تذكر الله في نفسك، تذكر الله في ملأ، الله جل وعلا يذكرك في ذلك الملأ العظيم عند الملائكة. أسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم من واسع فضله ويجمعنا وإياكم دائما على خير وفي خير يا حبايبي. الله يسعدك. سلام